يلا وين اخوي؟ تفضل غادي تفضل رحم الله والديكم. يلا حسن بسرعه. احمد لا خليني بس وحده بس وحده. جيت تجيني؟ ايه يتمسك انا ابو عباس. ها ابو احمد ها خليني بس وحده هنا يلا كرام. اي ما لا شوف جيب لي اصلا نحر. لا ما بس الفيلم ما تكفي.